وسلم، فلا تخافون على أهل الشام فإنهم لن يضيعهم الله عز وجل. يكفي أيها الإخوة هذا النظام السافل الفاشل الذي سوف يسقط بإذن الله، لأنه قتل وشرد عياذا بالله سبحانه وتعالى. فهو قتل اليوم، وكلكم رأى في جريدة الرأي المباركة، رأى هذا الطفل الصغير الذي قتلوه، فلا يرقبون في صغير ولا في كبير ولا في ذكر ولا في أنثى ولا في شيخ كبير، لا يرقبون فيهم إلا ولا ذمة، فهم يقتلونهم شر قتله. وهي شنشنة نعرفها من أقسم، والناس تتوارث الإيمان، وهؤلاء يتوارث هذا الحزب، يتوارث القتل والتشريد عياذا بالله. نظام عميل لإيران وعميل كذلك لإسرائيل. رئيس الوزراء الإسرائيلي يقول أيها الإخوة، يقول عن هذا النظام أنه يخاف أن الثورة التي كانت في تونس أنها تنتقل إلى سوريا، وهي قد انتقلت. أيها الإخوة الإنسان صراحة في هذا الوقت وهذا الموقف لا بد عليه أن يقف موقف الدعاء لإخوانه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم مذكر بالحديث الذي لما رأى صلى الله عليه وسلم في بدر، لما رأى صلى الله عليه وسلم أن الكفار كانوا 3 أضعاف المسلمين، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ويقول: اللهم إنهم كفاة فاحملهم، اللهم إنهم عرايا فاكسهم، اللهم إنهم جياع فأشبعهم. فغنم الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، وكان صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم سلمهم وغلبهم. فلا بد للإنسان أن يدعو لإخوانه في هذه الأوقات غير الإنكار، عليه أن يدعو وأن يلتجئ إلى الله عز وجل في الثلث الأخير من الليل وفي أوقات الاستجابة، لعل الله عز وجل أن يفك عنهم ما هم فيه. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزا الله الدكتور راشد حمدان العازمي على ما قدم من هذا المكان يا أخوة، وباسمكم يا من تركتم أبناءكم ومنازلكم لتبيان كلمة الحق ولمناصرة إخوانكم في سوريا. من هذا المكان نناشد علماء الأمة مناشدة لعلماء الأمة: فأين أنتم يا علماء الأمة مما يحدث في سوريا من استباحة الأعراض والتعدي على إخواننا إخوان العقيدة؟ نناشدكم بدحر الظلم عنهم، ولتكن لكم موقف وليكن لكم كلمة في الحق. الدكتور خالد عبد العزيز المرداس المختص في التطرف الفكري والعقائدي له موقف ورأي كما عودنا، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ما تعاقب الليل والنهار إلى يوم الدين. أما بعد أيها الأفاضل، فإن كان من شكر فشكرا لله جل وعلا أن أقف بين أيديكم، وإن كان من شكرا آخر فشكرا لقبيلة مطير ولأهل الدائرة أن أخرجوا أسد السنة الأخ محمد هاي بن مطيري، ونتمنى من كل أهل الكويت أن يخرجوا أسودا وأبطالا وأفذاذا يدافعون عن العقيدة وعن الدين وعن الكيان وعن البقاء، ويدافعون عن هذه الأرض المباركة بدينه وعقيدته وإخلاصه وولائه. فكل الشكر لهذا القائد البطل الذي هو دائما مقدام، وسيبقى بإذن الله مقداما عند أصحاب العقول الراجحة. أيها الأفاضل، الناظر في الساحة يرى تساقط الطغاة طاغية تلو طاغية، وهذه هي إرادة الله جل جلاله. لذلك أيها الأحبة، من تكبر على الله قصمه، ومن تجبر وضعه، ولأن الله جل وعلا هو الذي سائر حكمه، ولأنه سبحانه وتعالى هو المتصرف وهو المتفرد جل جلاله. ليس هؤلاء الطغاة
تشبه بالعلب المعلبة في الجمعيات التعاونية والتي عفنت وانتهت صلاحياتها فهي إلى الهاوية الآن. نقول اللهم أمنا في خليجنا، اللهم أمنا في خليجنا ووحد كلمتنا. نعم، إننا نرى اليوم شيئا تشيب منه مفاتن الولدان في سوريا، ونقول لقائد سوريا: أما كان لك شين الشياطين في تونس، وأما كان لك في مصر، وأما كان لك في ليبيا الآن وعما قليل وبإذن الله بعد قليل سيسبق بإذن الله، نقول إياك أن تحول سوريا العربية إلى فارسية، إياك أن تحول سوريا العربية المقدامة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم بالبركة والقوة والمكانة لأمة الإسلام إلى مجوسية. إياك شعب سوريا الأبي، شعب سوريا الكريم، شعب سوريا المجاهد البطل العنيد الصنديد يقول لك: ارحل وسترحل بإذن الله. قد أعدمت أنفسا كثيرة، وقد أعدمت حرية منذ 40 سنة متوارثة بينك وبين من رحل، وقد أعدمت وستعدم طالما أنت باق على هذا المكان الذي لا تستحي. نعم أيها الأحبة، نعم يا شعب سوريا الكريم، يقول الله جل وعلا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. حقيقة وصل إلي مسجا أسعد صدري وأثلجه من الشيخ العلامة صالح محمد الحيدان، الذي يقول: هو وجوب الجهاد في سوريا والدعوة في سوريا، وعلى الحاكم هناك أن يدعي لرغبة أهل سوريا. قال: ولو قتل ثلث سكان سوريا يجب عليهم أن يصمدوا. فكل الشكر لهذا العالم الجليل، فكل الشكر له ولأمثاله ممن يسدع بكلمة الحق ولا يخاف في الله لومة لائم. ثم نقول لخليجنا المبارك ولحكوماتنا الكريمة: بالأمس في أفريقيا، واليوم عندنا في آسيا، وغدا والله يمكرون في خليجنا، فكوني على حذر يا حكومات الخليج، وكوني واعية، لأن الحرب هي حرب عقائدية يشنها ذلك الصفوي تبعا لمخططات إيران المجوسية. من تكلم قبلي قد كفى، ولكنها هي كلمة في الصميم. نقول لأهل سوريا بإذن الله عز وجل أن الذي يتبع الليل النهار، وأن الذي هو خلف الظلم هو العدل، وأن ما هو أسر الحرية سوف يكون هناك انطلاقة للكتاب والسنة في أرض الشام المباركة. فكل الشكر لأسد أهل السنة والجماعة في الكويت، للأخ محمد هايف، الذي والله لا أقولها أمامه، كلما سمعنا هيعة أو صيحة كان من المبادرين، بل كان من السابقين. فأسأل الحنان المنان أن يجعل ذلك في ميزان حسناته يوم أن يلقى ربه. فكل الشكر له ولدائرته أن أخرجت بطلا مثله، ولكم الشكر أيضا كل الشكر والتقدير أن نظموا وأن كانوا على رعاية تامة لأبنائهم والمواطنين، وشكرا لكم. نثني كما تفضل الدكتور مرداس على شكر رجالات وزارة الداخلية على رقي تعاملهم معنا وتيسيرهم وتسهيلهم الطرقات. فهكذا نريدكم وهكذا عهدناكم. هنيئا لكم ركب الأبطال يا أهل سوريا باستقالة عضوي مجلس الشعب السوري ناصر الحريري، ونقول البطل ناصر الحريري والبطل خليل الرفاعي، ومفتي درعا الشيخ رزق عبد الرحيم أبا زيد، وذلك احتجاجا على سقوط قتلى برصاص قوات الأمن السوري. كما نبشر للتو الآن بانسحاب نائب عن حزب البعث
في درعا، والذي قدم استقالته ولم يحضرنا الاسم أراد أن يكون مسك الختام الشيخ محمد نايف الدوسري، ودائما مسك الختام ينتظر مسكين حتى آخر الندوة كما انتظرتم. الله يجزيكم عنا والمسلمين كل خير. فالمنسق العام لتجمع شباب الحرية محمد نايف الدوسري كلمة ومسك ختام، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحباب، أيها الكرام، بيض الله وجهكم على مجيئكم نصرة لإخوانكم المسلمين في سوريا وفي كل مكان. وبيض الله وجه أخونا الدكتور الشيخ محمد هايث المطيري على سعيه الدؤوب ووقفاته الرجولية في نصرة إخوانه في كل مكان. إن كان من شيء أشارك فيه رسالة أوجهها إليكم أيها الأحرار، أحرار الأمة في كل مكان، استجابة لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما، ولحديث النبي صلى الله عليه وسلم: فك العاني، فإخواننا في سوريا يعيشون في أسر كبير، فمن للأطفال الرضع، ومن للشياب الركع، ومن لجموع اليتامى، فهبوا لنصرة إخوانكم بارك الله فيكم. ورسالة إلى إخواننا في سوريا أن اصبروا وصابروا وإن الفجر قريب، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، والله مع الصابرين، وكان حقا علينا نصر المؤمنين كما قال الله سبحانه وتعالى. وأحذرهم إن تركوا هذا النظام الذي سلبهم حريتهم وسلبهم كرامتهم وسلبهم حياتهم وسلبهم دينهم ودنياهم، أنه لا يبقي على أحد منهم، وأن يزيل الأخضر واليابس. وفي الختام أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق هذه الوجوه، وأن يجزاكم الجنة، وأن يرفع قدركم ويسدد خطاكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزا الله الشيخ صاحب النفحة الزكية والختمة الكريمة. اللهم إنا قد قدمنا اليسير القليل، وسبحانك تقبل القليل وتبارك فيه. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نبتهل إلى الباري جل في علاه أن ينصر إخواننا المسلمين في سوريا وفي كل بقاع الأرض، وأن يمكن لهم وينصرهم على عدوهم، ويحكين دماءهم ويصن أعراضهم، وأن يأمنهم في أوطانهم. نعم المولى ونعم النصير، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.